عجلة المستقبل هي أداة نستخدمها في الدراسات المستقبلية، وكذلك في العديد من المجالات الأخرى مثل تحليل الأعمال، إدارة المشاريع، وحتى عند بناء الخطط الاستراتيجية وخطط العمل. ميزت هذه الأداة أنها سهلة الاستخدام وتوفر الكثير من المعلومات خلال وقت قصير، وأيضا تظهر عواقب وآثار أي حدث مستقبلي أو قرار تفكر باتخاذه. كلف أحد الأصدقاء مؤخرا بالإشراف على مشروع إعادة هيكلة في المؤسسة التي يعمل بها، وأخذ رأيي بموضوع إنشاء وحدة لإدارة المعرفة. نصحته باستخدام عجلة المستقبل وأن يقرر ذلك بعد الاطلاع على النتائج. بعد عدة أيام تواصل معي وسألته عن الموضوع. أخبرني أنهم قرروا عدم تخصيص وحدة لإدارة المعرفة لأن تطبيق عجلة المستقبل بيّن لهم آثار سلبية أكثر من تلك الإيجابية. طبعا هذه النتيجة تخص تلك المؤسسة بالذات، وليس بالضرورة أن يفضي نفس التطبيق إلى نتيجة مشابهة في مؤسسة أخرى. لتطبيق عجلة المستقبل بشكل ناجح أنصحك باتباع الخطوات التالية. حدد الموضوع الذي ستستخدم العجلة لأجله واكتبه بشكل واضح ضمن دائرة في منتصف صفحة بيضاء أو على لوح كبير. قرر من سيشارك معك بتدوير العجلة. يمكن أن تديرها لوحدك، ولكنك ستحصل على نتائج أفضل لو تشاركت معك مجموعة لديهم خبرات وأفكار مختلفة. حدد العواقب المباشرة للموضوع أو الحدث الذي قررت دراسته. اكتب كل أثر أو عاقبة في دائرة ووزعهم حول الحدث الرئيسي، وقم بربط الحدث الرئيسي بكل أثر بخط واحد. فكر في كل أثر أضفته للرسم، وحدد العواقب الممكنة لو وقع هذا الأثر بالذات، وقم بكتابة كل عاقبة ضمن دائرة حول الأثر الخاص بها، وارسم خط يربط هذا الأثر بالعواقب الخاصة به. استمر بنفس التمرين لكل الآثار الرئيسية التي رسمتها في الخطوة السابقة. وهنا اعلم أنه ليس من الضروري أن يكون هناك آثار لكل العواقب. لو قابلت أثر أو أكثر ولم تستطع تحديد عواقب له، فاتركه وتجاوزه للأثر التالي. لديك الآن الحدث الرئيسي ومجموعة عواقب من الدرجة الأولى، وكذلك مجموعة عواقب من الدرجة الثانية. يمكنك أن تضيف درجة ثالثة أو رابعة لو رأيت أن طبيعة الموضوع تتطلب ذلك، أو يمكن أن تكتفي فقط بصفين من العواقب. بعدها حاول اكتشاف أي ترابط بين الآثار التي قمت بتحديدها بغض النظر عن مكانها في الرسم، وحتى لو كانت من درجات مختلفة. هذه الممارسة مفيدة، ومن خلالها ستتمكن من رؤية كيفية تأثير النتائج مع بعضها البعض. ستحصل على الفائدة من تدوير عجلة المستقبل عند تحليل الشكل الذي رسمته والآثار والنتائج التي حصلت عليها. تستطيع تقييم النتائج بعدة طرق. أسهل طريقة هي منح درجة لكل عاقبة، وفي معيارين هما الاحتمالية والأثر. آخر مرحلة هي تحديد الإجراءات والتوصيات التي تصب في مصلحة العمل. يمكن أن تكون التوصيات تعديل في العمليات على سبيل المثال، أو وضع خطط، أو إطلاق مشاريع، أو حتى وقف بعض المشاريع. عن تجربة شخصية، لكي تطبق هذه الأداة بالشكل الصحيح عليك التفكير بطرق مختلفة، وأفضل طريقة لتحقيق ذلك هي أن تشرك موظفين بمناصب متفاوتة واختصاصات مختلفة، وحاول الابتعاد عن رسم أشكال متشعبة ومعقدة. هذا الشكل هو مثال عن مخطط عجلة المستقبل. يمكن أن تستخدم الألوان لتمييز الآثار بكل صف. أضفت في تفاصيل هذا الفيديو رابط خاص يحتوي على شرح مفصل ومكتوب عن عجلة المستقبل، تستطيع تحميله والاستفادة منه عند الحاجة. هذه الأداة هي من ضمن 202 أداة ضمنتها في كتاب أدوات الإدارة وأساليب تطوير الأعمال. إذا كان لديك أي استفسار قم بإضافته في التعليقات، ولو فكرت بأحد قد يحتاج هذه الأداة قم بمشاركة هذا الفيديو معه لتعم الفائدة.